أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. يا علي، زرعت على مصراك طعم هيامي، زرعت على مصراك طعم هيامي، وأوثقت في رجليك ظل خيامي. فسر أو فطر أو فرك بالبحر، إنني أنا الحب خيري والجنون غلامي. وإن شئت قف واغزل مقاييس خاطري بحجمك، وابدأ منك فيك كلامي، وأنزل على قلبي غديرا مسلسلا يسكن لو شيئا إليك أقوامي. جحيم هواك احتمل بنميره، ولي طاب أن أحرقتني بسلامي. إليك تشد العبقرية نفسها، وأنت على الأيام بدر تمامي. كأن البطولات التي قد نسجتها نسجت بها المستقبل المترامي، فلم يسع القرآن إلا تنزلا ليفطر، لكن لا لطول صيامي. فلم يكن الفرقان عنك ملثما، ولكن إلى تبديد وهم لثامي. وصفف جبرائيل جنح تحية قوادمها للأخسرين مرامي، ورنتها في صلب كل موحد لها طربت قبل الوجود عظامي. وجئت أنا من عالم النطف التي زكت بهواه أسترد قوامي، أمد له كلي وكلي يمدني إليه. فيا سعدي وعز مقامي، واليك أستهديك أفديك، أنتهي هوى فيك يا رشدي ورب زمامي. أبا حسن لا ضعت يا غاية المنى، ولا خبت في الأخرى وأنت إمامي. تختم فؤادي كي يعمر ماسكا بعمرك يا بدئي ومسك ختامي.